قررت تعمل محتوى، هذا هو أرخص وأحسن مايك تشتريه لتصوير الفيديو. إذا بدك فيديوهاتك تطلع حلوة فركز على الصوت بالأول، بعدين بتجي الصورة، وهذا اللي أنا ما كنت أفهمه في البداية. ولما بلشت صحصح على أهمية الصوت ارتكبت كمان كتير أخطاء. فمثلا رحت اشتريت بالأول هذا المايك ال Boya BY-M1، منيح ورخيص، بس مشكلته سلكي وغير مريح بالحركة وبيحتاج وصلات وبطاريات ليشتغل. فاضطريت اشتري مايك جديد وخسرت 22 يورو. وفي المرة الثانية شغلت مخي على اساس واشتريت مايك جديد كمان من شركة بويا ال BY-V1، منيح ورخيص ولا سلكي، بس مشكلته ما بيشتغل الا مع الايفون. ومرة ثانية خسرت 45 يورو لاني بعد فترة اشتريت كاميرا واكيد ما راح يشتغل مع الكاميرا. بس الثالثة ثابتة، هاي المرة شغلت مخي على المزبوط واشتريت أخيرا مايك بيجمع بين كل المواصفات السابقة وأكثر وزيادة. أولا مايكين بدل الواحد بحجم صغير وخفيف، فيك تثبته على ثيابك بالملقط أو بالمغناطيس. ثانيا بيحتوي على تقنية عزل الضوضاء، وبكبسة واحدة بيتحول الصوت من هيك لهيك. ها شلون؟ ثالثا جاي معه 3 وصلات وفيك تشبكه بكل سهولة على الايفون وعلى الاندرويد وحتى الكاميرا. رابعا بيحتوي على ذاكرة داخلية 4 جيجا وفيك تسجل الصوت على المايك مباشرة بدون هواتف او كاميرات ل6 ساعات متواصلة. خامسا اشحنهم مرة واحدة واشتغل فيهم 9 ساعات بدون انقطاع. وما بس هيك، لانه بيجوا بهاي العلبة الحلوة اللي بتجمع كل الاجزاء بمكان واحد، وكمان بطارية بتشحن المايكات مرتين زيادة ليصير مجموع ساعات العمل بدون شحن حوالي 27 ساعة. سادسا واخيرا سعر المايك 110 يورو حاليا، وهو ارخص مايك بهيك مواصفات. يا ريتني اشتريته من البداية. وبس رابط المنتج بتلاقوه فوق بالوصف او تحت بالتعليقات. سلام.